واحد السيد من بعد ما اكتشف ان مراته كدير تيك توك بالتخبيه وكدير اللايفات بالتخبيه وهو ما في خباره والو، ما غاديش تخيلوا الخوت اشنو غادي يدير ليها. غيدير ليها شي حاجه اللي ما طيحش لكم في البال، وغتكون واحد النهايه ماساويه وكارثيه. هاد القصه قصه للعبره باش اختي ما ديريش شي حاجه بلا خبار راجلك هو ما موافقش عليها، خصوصا الا كانت شي حاجه خايبه بحال هادي. غادي نمشيو الخوت عند واحد العائله اللي كتكون من راجل ومراته، عايشين بخير، ما خاصهم حتى شي خير، عايشين بما يرضي الله. الراجل كيجيب الليمون من المارشي وعنده قريريصه كيمشي كيحطها، كيصاوب العصير وكيبيع الناس العصير ومعايش مرتو بخير. غتقولوا لي ما يمكنش غيعيش مرتو بخير غير الكروسه ديال العصير. لا الخوت، ممكن داكشي على حسب الحاجيات والقناعه ديال الانسان، خصوصا هو ان هذا الشخص كان الخوت عنده الدار ديال والديه مخلي ليه الدار، يعني ما كاري ما والو، وداك الشيء اللي كيصوروا في الليمون في العصير ديال الليمون كيعيشوا بخير. المهم عندهم وليد وبنيه عايشين ما خاصهم حتى شي خير. اللي خصت مراته كيجيبها ليها، كيمشي كيدير الروتين ديالو اليومي، كيبيع الليمون، كيجي يتغدى، يجي في الليل عاوتاني يخرج عاوتاني في الليل يبيع. عايشين بحال هكاك يوميا واحد الحياه اللي كانت عندهم غاده زوينه وبخير. هو الخوت الشخص أربعيني تقريبا 38 39 حتى 40 عام. المهم الخوت كان في كل مرة كيدخل عاشوا، المهم بعدا كانوا عايشين بخير، ما عندهم لا مشاكل لا والو. لكن مؤخرا بدا كيلاحظ انه فين ما كيدخل كيلقى مراته شاده واحد التليفون وكتورك. كيقول لها اشنو كديري فلانه؟ كتقول لي هادو غير الناس دايرين لاعبين تحديات وجولات في تيك توك وانا كنكبس ليهم باش كيربحوا. كتكبسي باش كيربحوا، واخا ماشي مشكل. هو كيتيق في مراته بزاف. المهم هو خدام، كتبقى بوحدها في الدار، كيقول راه هي كتلف الوقت. المهم كتفرج ولا بان شي فيديو ولا شي حاجه راه كدير هذيك القلوبه وصافي. هذاك الشيء نيتو. المهم واخد واحد الثقه كبيره في مرته، خلاها عايشه بحال هكاك. هو كيمشي كيدير خدمته يوميا. واحد النهار غادي يغرها الشيطان وغتقول كيفاش انا غادي يبقاو هما كيربحوا وانا شنو كنربح؟ كنتفرج ليهم وكندير لهم قلوبه وكنكبس ليهم. اردت انا ندير واحد الحساب ديالي في التيك توك. صوبات الخوت واحد الحساب في التيك توك. في الاول كانت كدير فيه داكشي ديال الطبخ، داكشي ديال الوصفات، ما كتبينش وجهها، كتبين غير ايديها. بدات خدامه على راسها. المهم بدات امارش بالها داك الشيء راه بخير. شويه وهي بقاو عليها المتابعين، ديري لينا اللايف، ديري لينا هادي. بدات كدير لهم اللايفات وما كتبينش وجهها. هادشي كامل الخوت لهنا بلا اخبار راجلها، بدات كدير اللايفات وما كتبينش وجهها. وصلتي معايا خويا حتى لهنا؟ غتخلي لايك، كومونتير، بارطاجي الفيديو مع صحابك. خلي لينا كومونتير شنو الراي ديالك في هاد السيده، وشنو تستحق، واش عندها حق دير هادشي بلا خبار راجلها اللي عطاها واحد الثقه اللي كبيره. لكن هي شوفوا اشنو كدير، قولوا لي الشي واش حلال شرعا او حرام. خليو لي كومونتيرات ديالكم باش نتناقشوا مع بعضياتنا ونوصلوا لواحد النتيجه نحاربوا بها اي حاجه اللي تكون تافهه. هذا خوت هذا الفيديو فيه عبره، انا الهدف ديالي هو نوصل لكم واحد العبره من هاد القصه. المهم بشويه بشويه بدا داكشي عندها كيتطور، خصوصا ملي عرفت بان الناس في اللايفات كيوصلهم الهدايا، سبوعه، قلوبات، كاسكيطات هذه، وكتحولهم الفلوس. هنا بدات كتزعم، بداو عليه المتابعين بيني لينا وجهك، بيني وجهك، بيني هذه، بيني هذه. شاف التعيات باش غادا تصور دوك الهدايا وغتربح فلوس كثيره. صافي قالت انا غنبين وجهي واش شي راه بلا خبار راجلي. ناضت الخوت شرات واحد الرينغ لايت، هذيك ديال الضوء اللي كدير الضوء باش كتعطي كاليتي زوينه، واخا تكون في الدار كتعطيك اضاءه زوينه. وبدات خدامه على راسها، حيدت الزيف. في الاول كانت كدير الزيف وما كدير لا ماكياج لا والو، دابا حيدات الزيف، ولات كتدخل تبرك قدام الكاميرا قدام التليفون والرينغ لايت، مقاده الوجه، ضاربه الماكياج،
مقدز الشعر ديالها، وكتبدا خدامه مع راسها. بقات بحال هكاك بحال هكاك الخوت، ولات كتصور فلوس اللي كثيره، كتشري بها تليفون، كتشري لباس، كتشري هادي. لكن راجلها خدام غير واحد الخدمه اللي بسيطه، يعني ما يمكنش هذوك الفلوس اللي كيعطيها غتشري بهم تليفون، تبدل بهم هادي، دير بهم هادي. فين ما كيسولها كتقول ليه راه دارنا، كتقول ليه راه وفرت من فلوس التقديه اللي خليتي ليا هادي، كيقول راه سبحان الله راه العيالات مو هادو راه كيوفروا. المهم الخوت بقات بحال هكاك خدامه على راسها في اللايفات، وهو بدا كيشك، لكن ما عنده حتى دليل من انها ملي كتجيب هاد الفلوس وما عرفش اشنو كدير. سير ايام وجيام مريح الخوت هو وصاحبه في واحد القهيوه. صاحبه جبد التليفون وبدا حل التطبيق ديال تيك توك، حلو. قال لي شوف هاد الناس اش ولاو كيديروا، ها انت دا هو ومراتو بارك حداها. حنا شحال هادي الناس كانوا كيسعاو قدام الجوامع، كيسعاو قدام الزناقي، هادو راه ولاو كيسعاو بطايطاي. ها انت مبرك مرتو، شوف كي مزوقه حداه، هو بارك حداها، وبارك كيطلبوا في الفلوس وفي الهدايا وفي هادي. شوف هادي تا هي شنو كدير، ها هي مبينه العوره ديالها، مبينه البنادم المفاتين ديالها، والهدف ديالها هو الفلوس، والهدف ديالها هو الهدايا. وناض سميتو بطل القصه مول العصير ديال الليمون، قال لي اخويا انا ما عنديش ما التيك توك، انا راه كنمشي في الليل كنشد ديال الاخبار ديال اليوتيوب باش كنشوف الاخبار ديال اشنو واقع عندنا في هاد البلاد. وبدا طالع هابط طالع هابط صدفه، وشوف ليا اسمع ليا، صدفه شنو غادي يوقع؟ غيشد اللايف ديال مرت مول العصير، هو يقول لي شوف هاد السيده حتى هي شنو دايره، شوف راسها عريان، شوف الماكياج، شوف حالتها كي دايره، الله اعلم واش اخبار في راجلها ولا ما اخبارش راجلها كاع، الا كانت مزوجه واش اخبار وراها دايره هاد اللايف ودايره هاد الحاله في راسها ولا لا. مول العصير عرفها انها راه مرتو، ما قدرش يقول لصاحبو هذيك راها مرتي، غيبرك على نفسه وغيقول لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. الله يسترنا ولا يبعدنا من هذا الشيء، الله يلطف، الله يلطف بوليداتنا. مسكين ولكن حالته كانت حاله، وكان في واحد الوضعيه اللي يرثى لها. وهنا الخوت مول العصير غادي يخرج، غتجي فكره شنو غادي يمشي يدير. غادي يمشي يشري بوديزه ديال المقاطع وغادي يرجع للدار. مع الدخله غيدخل غيلقى مراته في الكوزينه باركه كطيب ما عليها ما بها، كتوجد لي زعما العشاء ديالو. غيدخل غيمشي يخوي ديك البوديزه ديال المقاطع، غيخويها في واحد البانيو الصلاه تقريبا، غيجي ليها من وراها وغيخويها عليها. هي في الاول كانت كتصاحبو غير كيضحك معاها، لكن في ثواني قليله غيبدا اللحم ديالها خوت كيدوب، الوجه ديالها كيدوب، وشعلت هذيك الحراره وداك الشيء ديال المقاطع شعل فيها، وبدات وجهها كيخسر، بدات الجسم ديالها كيخسر، وهي كتغوت قوه الحراره، وخرجت للزنقه كتجري. تجمعوا عليهم الجيران، عيطوا الامن، عيطوا لومبيلونس، داوها. ما دازتش ساعات اللي قليله اللي كانوا عندها حروق اللي كبيره، ما قدرش تقاومهم وماتت. هو مسكين بقى بارك مول العصير في بلاصتو، حتى جاو عنده الامن وداوه وشدوه وداوه للسجن، ودازت المحاكمه ديالو. وهذه الخوت هي نهايه القصه بسبب التفاهه. شوفوا شنو وقع، راجلها معيشها بخير، ناضت طمعات في الفلوس، دارت تيك توك بالاخبار راجلها، ماشي دارت محتوى هادف. المهم لكن المحتوى هادف خاصها تعلم راجلها، ما علماتوش، هذا الغلط الاول. ثاني غلط، ولات كدير اللايفات وكتبين المفاتين ديولها، هذا الغلط الثاني. هي غلطه بالنسبه لي انا، وراجلها ما كانش ينتقم منها بهاد الطريقه. كاين طلاق، حلل ربي الطلاق، صافي لقيتي دارت هذاك الشيء انت مطلقه، الله يعاون سالينا. ما يديرش هاد الحاله، يعني هما بجوجهم غالطين. وكاين واحد الحاجه الخوت اللي سميتها بالتفاهم بالتراضي، بتلقاو حل بهادي، ماشي غتولي نهايه سيئه. الوليدات كيتشردوا، الاب في السجن، الام في الروضه الله يرحمها. حضروا عقلكم، هذه هي العبره من هذه القصه، وما تاخذوش واحد القرار في وقت الغضب اللي غيرجع عليكم بالندم. تهلاو ليا في راسكم. كان معكم عمر، وهذه الى قصه قادمه ان شاء الله.